عليكم. اليوم جيتكم بهاد siège de auto spécial تاع les voitures. كما راكم تشوفوا la marque Graco، مازالو solide، مازالو جديد. كما راكم تشوفوا هاهم هادو des trucs يجو معاه مع السبتة. هاي la marque كما راكم تشوفوا. اللي راهي intéressée تعيط لل numéro 0541495901. كما راكم تشوفوا. سلام البنات، عندنا هاد les tables gigantes راهم للبيع جدد. كما راكم تشوفوا bois rouge. الى راكم intéressés عيطوا 05 59 92 62 86. هم 3 جدد وصحاح. يعطيكم الصحة.